Coucou tout le monde, j'espère que vous allez bien. Oh my god, ça fait très longtemps. J'ai pas filmé de vidéo là sur YouTube, pour YouTube. Je suis vraiment désolée, mais bon. ومن بعد في الفيديو اللي مور هادي تفهموا علاش وكيفاش جيتو. اليوم جيت نديكم une vidéo spéciale routine soin parce que c'est la vidéo la plus demandée sur la chaîne. من اللي بدينا la chaîne. Je pense que درت ديجا وحده مي لا روتين سوا تاعي شاك فوا تبدل شاك فوا تبدل. وهاد الخطا راهي فيكس سور بيان، عندي دي برودوي اللي نستعملهم خرجوا عليا ايتو. الوغ قلت بوركوا با نديركم روتين سوا من الا للزد. واش ندير الصباح واش ندير في الليل، لي برودوي نستعملهم بور لي بوتون بور لي بوين نوار، لي غوماج ايتو، لي ماسك تاني و بوكو بلوس. حبيت ندير هاد الفيديو بوكو بلوس باش شاك برودوي نهضر لكم عليه هو علاش نستعملو، ماشي فواسي هاد البرودوي اللي نستعمل فيه هايل ولا هاد البرودوي نو، سي علاش نستعملو وعلاش خرج عليا وعلاش عجبني. الوغ قبل ما نبداو بلا روتين سوا واش نستعمل كوم برودوي تو، حابين نقول لكم لو تيب دو بو تاعي، نوع البشره تاعي هو بشره دهنيه. عندي اون بو غراس ا امبيرفكسيون، معناتها يجوني بزاف لي بوتون اي تو، جور كش ما برودوي ما يخرجش عليا ولا ستريس ولا يخرجوا لي لي امبيرفكسيون ولي بوتون والحال هذا كامل. كيما قلت لكم بو غراس ا توندونس اكنيك ولا بو غراس ا امبيرفكسيون ولا ا بروبليم، ça dépend كل خطره كيفاش. سافا لابو تاعي نقدروا نقولوا باللي محترمه، يعني كاين دي بيريود وين تهبل فيها وكاين دي بيريود وين تكون فيها بيان. كي جو نلتزم بلا روتين سوا تكون بيان، وكي نبدا نجيح ما نديرش لي غوماج تاعي نتفنين نعيا يبداو المشاكل يخرجوا. الوغ دوك نبداو تو سويت مع لا روتين تاع الصباح. بصراحه انا ما نديرش بزاف، مش في با غران شوز، دابيجود نوض نجري هكا باش نخدم معيتو. الوغ صباح انا ما غسلتش وجهي، نمسح وجهي افيك اون لوسيون ميسيلير ونستعمل هذا دو شي هادي لو ميسيلير دو شي بيوديرما. سواء نستعمل هادي افيك لو بوشون روج ولا نستعمل لا فيرت سبيسيال بو غراس. نحبهم في زوج ملاح، ما كاش اون غروند ديفيرونس، مي هادي بور بو سونسيبل ونستعملها سور لي زيو ايتو تعجبني خير من الاخرى. كما قلت لكم فوالا هادي سي اون لوسيون ميسيلير ديماكيونت نيتوايونت، هادي النيتوا ماشي الديماكي برك، هادي تنيتواي تما كينا ندير بها، ماشي كاع لازم نغسل وجهي، جو نقدر نمسح بها هاديه ونقعد بلا ما ندير بلا ما نغسل بلو جل نيتوايون. الصباح كما قلت لكم ندي هاديه نستعمل اون سيرفييت، ما نستعملش الكوطون، نسي نقص من لوتيليزاسيون تاع الكوطون. الوغ نستعمل اون سيرفييت، عندي بزاف هادو لي بتيت سيرفييت هادو صغار هكايا يتباعوا في دي باكي تشروهم عند سواء عند تاع الماعن ولا عند اللي يبيعوا الحوايج تاع لي بيبي تو، تلقاهم هكا دي باك كاين 5 ولا 6 في ان باكي يديروا واقع 25000 ولا 35000. ils sont très pratiques très faciles à nettoyer و فوالا نستعملهم. ندير شويه في لا سيرفييت ونمسح وجهي باش نحي، باسكو عندي بو غراس وفي اللي جو ترانسبير ويخرج لي ليكسي دو سيبوم، يخرج هذاك شويه الزيت هذاك، تسمى نمسح هكايا. ابخي ندوز على وجهي بالماء، انا لازم وجهي يقيسوا الماء بارد صباح سينو ما نفطرش كامل، تسمى ماشي نمسح بهديه ندوز بالماء. ابخي فوالا ندير بهديه. ابخي موراها نستعمل اون لوسيون تونيفيونت. كل خطره واش نستعمل، عندي زوج، عندي هديه لا Thyers هادية Witch Hazel, c'est une lotion tonifiante à l'eau de rose, voilà, rose petals, sans alcool, elle est hydratante. وكاين هادية de chez Mario Badescu، هذا format de spray، وهادية جاية هكايا ماشي كيف voilà، mais c'est le même concept. Lotion tonifiante hydratante. صباح نستعمل تشكي هيدراتون ايتو، ما نديرش عفايس اونتي اكني، ما نديرش عفايس اونتي بوتون ايتو، ما نحبش نشف وجهي صباح. لي سوان ولا لي تريتمون نديرهم بوكو بلوس في الليل. لا دوزيام لوسيون اللي هي هذه كما قلت لكم امشيت، سي ان فيشل سبراي with aloe herbs and rose water. كيف هذه لي بور تو تيب دو بو، ميم هذه لي بور تو تيب دو بو، ils sont hydratantes ملاح. دي فوا ميم كي تكون سخانه بزاف وما نحبش ندير اون كريم هيدراتونت، ندير غير هادي هكا في لو فيزاج ونحس وجهي الي هيدراتي. موراها نستعمل اون كريم هيدراتونت كما قلت لكم الصباح باش في با غران شوز. نستعمل اون كريم هيدراتونت كل خطره كيفاش، دي فوا نستعمل اون كريم هيدراتونت ليجير و دي فوا نستعمل اون كريم هيدراتونت شويه ان بو بلو ريش. وعلاش سا ديبون لابو تاعنا كل خطره كيفاش تتبدل، كي يكون شويه سخانه تولي ان بو بلو غراس، نحس لها غراس وما نحملش حاجه ثقيله فوقها.
وكي يكون شويه بروده ندير حاجه شويه ثقيله باش نحسلها بلي راهي يدغاتي. الوغ في الايامات اللي تكون لابو تاعي نورمال ما نحبش ندير حاجه ثقيله ولا ما نحاج لابو تاعي ما نحملش حاجه فوقها، نستعمل لا كريم هيدراتونت دو شي نوتروجينا لا هايدرا بوست. elle est super bien خفيفه تكستور جيل، وهذوك هما لي تكستور اللي يخرجوا دابيتود على لي بو غراس ولا ميكس تاع غراس، خفيفه تدخل تمتم في لابو ما نحسلهاش ما نقعدش نطولش معاها باش تدخل في لابو. elle est super bien. سينو في لي جور وين قلت لكم نحس بلي لابو تاعي شويه ناشفه ولا سورتو كي ندير لي ماسك لافي صبحت نوض لابو تاعي شويه ناشفه، نستعمل هذه لا كريم دو شي غارنيي. كنت نستعمل لا فيرت هذيك مي عجبتني في الصيف، مي دوكا كي رانا رايحين للخريف والشتا جو بريفير هاديه لا روز جايه هكايا دوك تشوفوها في الكليب. الي روز وكي تحلوها تبان لكم بلي الي ايبيس بارابور الاخرى. لا فيرت هذيك سبيسيال بور بو غراس جايه جيل، هاديه جايه كريم وتشوفوها جوغ ما عندها وين تروح. تريح سوبر بيان، نستعملها صافي ان بون مومون يعني نستعملها واحد 2 سمان ولا هكاك بدلت وفرانشمون عجبتني ما درتليش دي بوطون و elle pénètre rapidement ونحس لها بلي الي بلو ريش على الاخرى. كيما قلت لكم لا روتين تاع الصباح ما فيهاش بزاف عفايس، سي بوكو بلوس نمسحو وجهي ولا نغسلو بالماء دي فوا ميم نغسلو جوست بالماء كي ما نحسوش بزاف نزيت اي تو. ابري ندوز بون لوسيون تونيفيونت. دوكا الخدمه الكبيره سي في الليل باسكو لي سوان لي بلوز امبورطون نديرهم في الليل. الوغ في الليل واش ندير؟ برومييرمون كي نكون دايره ميكاب ولا ما نكونش دايره ميكاب دائما ندوز على ليتاب تاع دي ماكي، لازم دي ماكيي فوالا لازم باسكو لا ترانسبيراسيون الغبار الدنيا كاع لا بوليسيون برا تاثر في لابو تاعنا، تما ما نروحوش ديراكت نغسلو وجهنا مي بلوتو دي ماكيي نحيو كاع هذاك الوسخ والماكياج والدنيا كامل. ابري باش ندوزو نغسلو وجهنا كيما قلت لكم كيما صباح سي لو ميم برودوي نستعمل لو ميسيلار دو شي بيوديرما سي بارمي مي بريفيري. هي الاولى فيهم كامل علاش باسكو كيما قلت لكم سي لوسيون نيتوايونت جو ديماكي النيتوا تنحي كلش ميكاب ماشي ميكاب تنحي كلش. وكيف كيف نستعمل اون سيرفييت هكايا كيما قلت لكم نسي نقص لوتيليزاسيون تاع لي كوطون اي وي الوغ ندير شويه في سيرفييت هكايا. ابري جو تابوت كيما ندير بلي كوطون نحطها فوق عينيا نستنى شويه ابري نمسح كامل لو فيزاج وبلا عقل. هادوما لي سيرفييت اي سون تري تري دوس مايكرو فايبر حاجه يديروهم باش يستعملوهم على لي بيبي تما نيمبورط كاين حاجه تقدري ديريها سوغ ان بيبي تقدري ديريها فوق وجهك. هذا هو المفهوم تاعي. فوالا قلت لكم ندير فيها لا لوسيون ونمسح مو فيزاج جو مي ديماكي ومن بعد موراها ندوزو ليتاب تاع جل نيتوايا. لي جل نيتوايا تاعي يتبدلوا سا ديبون كل خطره كيفاش يتبدلوا تري تري سوفون مي دائما نشري ان جل نيتوايون بور بو adapté à mon type de peau. تما ما نروحش نشري ان جل نيتوايون هيدراتون ولا pour peau sèche، نشري دائما pour peau grasse ولا pour peau كيما هذا وراه ماشي مكتوب فوالا pour peau grasse ولا pour peau à imperfection ولا pour peau acnéique ولا un truc هكايا. l'essentiel pour peau مكتوب pour peau grasse pour mixte grasse بشره دهنيه ولا بشره مختلطه. هذاك هو لو تيب دو بو تاعي. جامي نروح فيغ لي تروك تاع لي بو سيش. فوالا تما دائما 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 شرو ان جل نيتوايون يكون على حساب لو تيب دو بو تاعكم. ما تخلطوش بزاف باسكو لو جل نيتوايون المهمه تاعو سي نيتوايي ماهوش حينحي لكم لي بوطون ماهوش حيدير حاجه بزاف واو ينيتوايي بوين فينال. الوغ هاد الايامات راني نستعمل هذا دو شي فيشي سي لو نوفو je pense que جديد فوالا خرج غير ما سي لو نوماديرم فيتو سوليسيون. فوالا جيل بوريفيون انتنس. بون انا كي شفت هذه جيل بوريفيون انتنس قلت واو هذا راح ينشف لي لابو تاعي تولي كيما لو كروكوديل مي نو ان فيت كي استعملته ماشي ما ينشفش بزاف نورمال كيما تاع افاكلار تاع لا روش بوزي جو لادور وانا نحب كي يجو هكايا فورما كبير جادور ما نقعدش نضارب انايا مع لي بتي فورما يخلصوا تمتام اي تو. جيم بيان كي يكون هكايا نستعملو بيان ويعجبني وعلى بالي بلي يخرجوا عليا هذا عجبني ما نشفش بزاف لابو تاعي. نستعملو افيك لا لونا ميني 2 ندير شويه سور لا لونا ميني 2 ونشعلها ونبدا نقعد بوندون 1 مينوت هكايا. وهذه نستعملها بوكو بلوس في الليل. الصباح دي فوا نديرها في الصباح مي بوكو بلوس في الليل
نستعملها. ودائما دائما دائما نديرها بهادية، منها اون ميني اكسفولياسيون ومنها فريمون جو برو مون طون و جي نيتوا ما بو تري تري بيان. لازم نقيها سوبر بيان. فوالا موراها قبل ما ندوزو لا لوسيون اي تو ندير دي غوماج. لي غوماج ما نديرهمش كل يوم، نديرهم 2 à 3 fois par semaine، ça dépend على حسب النفحات سا ديبون لو مورال اسكو نفحت لي ولا ما نفحتليش نديرهم. مي كاين ان برودوي كي نو مو كيت بلو سي بون، من نهار ولاو يجيبوه للجزائر خلاص سي بون، تهنيت الحمد لله يا ربي. سي لو غوماج دو شي لا مارك سانت ايفز. هاولي كيفاش جاي. هدايا كاين بلوزيور، كاين هذا لو بلو فور فيهم تاع لابريكو، هو لو بلو فور فيهم، جو لادور. كاين بزاف ناس يقولك نو ما تستعملوش هادو لي هكا. وي جو كومبرون باسكو لي غران تاعو خشان وكابابل يجرحوكم ايتو. الوغ اذا عندكم دو لاكني دي بوتون خارجين ايفيتي سو جور دو برودوي باسكو راح يحل لكم هادوك لي بوتون وتولوا في لي بروبليم، تجرحوا لابو تاعكم ومن بعد تولوا في عفايس واحد اخرين. تسمى اذا عندكم اون بو سونسيبل ولا عندكم اون بو فيها لاكني ايفيتي هاد لو برودوي، ديروا دي غوماج دو. انا ما عنديش دي بودون خارجين ايتو ونحب نقومي بيان الوغ نستعمل هاد لو برودوي. لي غران تاعو كيما قلت لكم خشان. نديرو اون 2 à 3 fois par semaine، جو لادور. ما سييتش الاخرين، كي نسيهم نقول لكم مي هذا هو اللي بديت بيه وعجبني وما حسيتش لو بوزوان تاع نسيي الاخرين. مي فوالا ديجا هنا من اللور تلقى مكتوب ديب. فوالا ديب هو الجو القوي فيهم كامل. الوغ فات اتونسيون، فيه l'acide salicylique. L'acide salicylique il est bien pour les boutons, pour combattre les imperfections ou les boutons, tout ce qui est point noir et tout. ou voilà مكتوب anti blemish وكاين اللي ماشي مكتوب فيه anti blemish مي في زوج كيف كيف. ان بيتي اكزامبل على لي غوماج بلو دو على هدايا. نستعمل هذا دو شي لوريال. هدايا شنو او كيوي. فوالا باش اسمو او كيوي جاي فيغ. سي لي غوماج اللي خرجوا جدد تاع بصح يبان لكم في الكاميرا. هاوليك شغل الحبه كيوي. يريح سوبر بيان. شحال يريح هايل. الوغ هدايا كي ديروه ما تحسولوش باللي خشين هكا سوغ لابو تاعكم، ما تحسولوش. واش نديرو؟ انا نديرو كومان ماسك وتحسوه يبدا يسخن شويه. جو بونس كو تصرا حاجه نحس لي يبدا يسخن، موراها نشمخ مي دوا ونبدا نقومي بالعقل. نحس لو فريمون دو سوغ لابو. il exfolie مي اون دوسور. تسمى بالعقل بالعقل اكسفولي. ونغسل وجهي. ماشي دائما ندير هدايا باسكو هذا لي تري فور وماشي مليح تصدموا على لابو تاعكم هكاك صباح وعشيه. الوغ فوالا هاوليك ان اكزامبل على ان اكسفوليون دو. ولا تو سامبلومون تقدروا تحكموا لا بيكربونات، شويه بيكربونات شويه ما ترجعوها شغل هكا اون بوت وديروها اذا عندكم يبو سونسيبل ولا عندكم لي بوطون. وبلا عقل دائما بلا عقل بلا عقل بلا عقل. لي موفمون اللي تستعملوهم سور لابو تاعكم يسون تري امبورطون. جامي ما تروحوا هكايا سوا فو تابوتي لي برودوي هكايا كيما لا كريم هيدراتونت، سوا ديروا دي موفمون سيركولير تري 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 دو. بون ما ندير لي غوماج تاعي دائما دابيتود ندير ان غوماج موراها ندير ان ماسك. peu importe le masque اللي نديرو مي دائما مور ما ندير ان غوماج ندير ان ماسك. لي ماسك اللي نروح لهم انا دابيتود سي لي ماسك دارجيل، لي ماسك بوريفيون اي تو. ماشي دائما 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 جالتي كل خطره واش ندير. مي بديت نستعمل هدايا il est trop bien. هاوليك كيفاش جاي. سي ان ماسك تاع اباز دارجيل. هما مكتوب يقول لك بلي خلطوه مع الماء كيما اللي تشروهم عند اعشابيتو. مي هذا كبير فيه 400 مليلتر جو كروا. في 400 مليلتر il est énorme. انا ديتهم عند ستار بيوتي لا بوتيك ستار بيوتي مي il est disponible عند بلوزيور كوزميتيك. جاي هكايا اون بودر و تخلطوا تدو مغرف وتخلطوه مع الماء ولا مع خل تفاح. انا سيتو مع الماء وسيتو مع خل تفاح. في زوج عجبني. il est vraiment purifiant. تحسوه يجبد لي زامبورتي لي بوين نوار ايتو كلش تحسوه فريمون يجبدهم. برك بالكو اذا عندكم يبو سونسيبل كيما انايا كي نديرو ما نديروش كاع لي فيساج تاعي. عندي لو فرون تاعي هنا ما فيه والو جور il est très ما عنديش زامبيرفيكسيون ما يجونيش لي بوتون هنا ني والو. تسمى نجي لازم نديرو هنايا. وجي رماركي بلي كي ندير لي ماسك دارجيل هنايا لا بو تاعي تولي حمراء وتولي تري سونسيبل وتحرقني مام. تسمى واش ندير في لازونتي ندير هنايا هنا في لي جو تاعي وين لي زون بروبليماتيك تاعي وين يجوني لي زامبيرفيكسيون وندير هنايا سي تو. لو كونتور دي ليفر ما نديروش هنايا ما نديرش باسكو سي اون زون سونسيبل كيما لو كونتور دي زيو.
تما ندير غير هنا وهنا. دوك تشوفوا في الكليب كيفاش نولي نشبه لشخاك. كيف لي ماسك ما نديرهمش كل يوم، نديرهم 2 à 3 fois par semaine، ça dépend. كيفاش دي فوا ندير ميم 1 fois par semaine، ça dépend لا بو تاعي كيفاش تكون هذيك السمانه. كاين تاني ان دوزيام اسمو تيب دو ماسك اللي هبلتكم فيه سور انستغرام، علمكم بلي جادور لي ماسك اون تيسي عاملين بكل انواعهم واشكالهم واحجامهم. j'adore les masques en tissu. علاش سي دي ماسك هيدراتون يا اخي. وانا جادور كي ندير ان ماسك بوريفيان هكا موراه ندير ان ماسك اون تيسو باش لابو تاعي تريح، نحسها فريمون تريح. وموراها كي ندير لي سوان اللي يجو موراها لابو تاعي تمسهم سوبر بيان و تحسوا اون ديفيرونس. ماشي دائما كيف 1 à 2 fois par semaine، des fois 1 fois par semaine، ça dépend. ما نقدرش نقول لكم هايليك خطره كيفاش. لابو تاعنا كل خطره كيفاش، ça dépend الوقت تاني. لي ماسك تيسو تاعي انا نشريهم من عند لا بوتيك ستار بيوتي. كاين هادوما كيما هادو مازال ما حليتهمش. كاين لي ماسك تاع لو كونتور دي ليفر، لو كونتور دي زيو، كاين بلان دو ماسك. كاين هذا اللي غير ما سيتو الي ترو بيان كراف هايل. هذا هاولي كيفاش جاي. سي لا بروميير فوا نشوفو كيف من عند ستار بيوتي لا بوتيك هذيك دائما ندير عندها لي ماسك اون تيسو باسكو عنده بزاف لي شوا، عنده بزاف جو عنده ان بتي كوان هكا حاط فيه كامل لي ماسك اون تيسو. كي ندخل تما هاللويا حاله. هذا سي لو شنو ميدي ولا سنات حليتو راحت هايدرو فايل ليسونسيال. سي ان ماسك hydratant، il est trop bien. وعلاش عجبني وتلقاوه تما ما شفتوش عند لي زوتر كوزميتيك، شفتو غير عنده. علاش عجبني باسكو لي ماسك اون تيسو دابيتود يجو خشان، هذا il est vraiment fin درتو ما حسيتلوش كامل بلا فوق وجهي، وحسيت لابو تاعي سوبر هيدراتي، حسيت لها سوبر بيان هيدراتي. مي كاين بزاف، كاين كيما قلت لكم كاين بزاف لي مارك. كاين ميم هادوما تاني يسون سوبر بيان، هادوما اللي جايين هكا. كاين تاع لا كاروت، كاين تومات، كاين كونكومبر، كاين بزاف كامل ملاح. كيف لو ميم كونسيبت، سي دي ماسك هيدراتون. كاين لي بوريفيون مي ماشي حاجه، مي بوكو بلوس لو كوتي هيدراتون. الوغ فوالا كيف هادوما دايما نديرهم لي ماسك اون تيسو، نديرهم دايما مور لي ماسك دارجيل ولا لي ماسك بوريفيون. فوالا جو بونس مانكونش خلطتها لكم بزاف. موراها مور لي ماسك اي تو جو برون دايما لا لوسيون تونيفيونت تاعي، نستعمل بوكو بلوس هادي ولا هادي كيف سا ديبون كل خطره كيفاه. واش ندير؟ ما نستعملش لي كوطون، ندير في يدي اي جو تابوت، ندير هاد لي موفمون هكا. هادو لي موفمون قلت لكم لازم بالعقليه على لابو تاعكم، ما تدخلوش على غوش دروات هكايا. اي جو تابوت. جا ماركي بلي من نهار حبست نستعمل لي كوطون بزاف وليت نستعمل موان دو برودوي ونحسو بيان يدخل في لابو. كو سا سوا لا لوسيون تونيفيونت لا كريم هيدراتون تاني ندير بيان في لابو، ندير بيان في لي مان، ندير هكايا. كنت معلول نحطها سور لو فيزاج، ما وليتش ندير هكا، وليت نديرها في يدي هكا نماسيها بيان ومن بعد نبدا ندير هكا. نستعمل موان دو برودوي ونحس لها تدخل بيان في لابو. الوغ جو في سا، ما نديرش هاد لي موفمون، مي بلوتو هكا ندخلها بيان داخل لي برودوي. كامل لي برودوي سوان تاعي نديرهم هكا، كريم هيدراتونت، لوسيون تونيفيونت، لي سيروم اي تو كامل نديرهم هكا. جو تابوت سوا هكايا بلي دوا ولا بيدي ديريكت هكايا. ميم نهبط ميم لا كريم هيدراتونت في لوكو الرقبه اللي تري امبورطونط ننساوها تري سوفون. لي ماسك دارجي نديرهم نهبطهم شويه ونهبط تاني لا كريم هيدراتونت. الوغ لي تريتمون اي سوان سبيسيال بوتون، point noir et cicatrice d'acné. كي نقول لكم cicatrice d'acné c'est l'hyperpigmentation، c'est كي لابو تاعك توليك شغل فيها دي تاش برون، ماشي لي سيكاتريس تاع هذوك لي بتي ترو جو تقبات هذوك تقبات عندي انايا وما يروحوش. لازم نروح عند درماتولوج ندير دي سيونس دو لازير، مي ما رحتش مازال ما حبيتش نحشم نروح. الوغ دوكا بور لي سيروم عندي دو سيروم دو شي The Ordinary، لا مارك The Ordinary. هدرت لكم نسمع ديجا في لا روتين سون تاعها على هاد لي برودوي وهاد لا مارك. و سيل فو بلي قبل ما تستعملوا كاش برودوي عند هاد لا مارك حوسوا. فوالا انا عندي لو لاسيد ساليسيليك 2% وعندي لو لاكتيك اسيد 10%. الوغ لو لاكتيك اسيد سي ان بيلينغ مقشر، و لو ساليسيليك اسيد بون هذا beaucoup plus contre les boutons اللي مكتوبه for blemish brown skin pour les peaux à imperfection. وهذا مكتوب باللي une formulation ultra concentrée de peeling
Voilà, à base d'acide lactique. Le lactic acide, c'est l'acide lactique. Alors, l'acide salicylique هذا نديرو في الليل ولا صباح كل خطره كيفاش. جو برون دو غوت ولا مور ما ندير لا لوسيون تونيفيونت نغسل وجهي وكامل وقبل ما ندير لا كريم هيدراتونت ندير شويه اي جو تابوت. هذا نديرو سور لو ني اي سور لي جو بوكو بلوس على لي بوتون وعلى لي بور وعلى لي بوين نوار باسكو لاسيد ساليسيليك يعاون باش ما يتغلقوش لي بور و ما يتكونوش لي امبيرفيكسيون. فوالا جو تابوت هكا شويه وجي رماركي بلي من نهار بديت نستعملو ولا بيخرجوا لي موان دامبيرفيكسيون. لو لاكتيك اسيد ما نستعملوش دائما، نستعملو تقدر تقولوا اون فوا ا دو فوا بار سيمين باسكو سي ان بيلينغ. فوالا بيلينغ مقشر تري فور و كابابل يدير لكم اون رياكسيون الرجيك. تما بالكو دائما سيو هنايا قبل ما تستعملوا لو برودوي سور فوتر فيزاج. هذا نستعملوه على لي سيكاتريس، نستعملو بوكو بلوس بور لو بوست تاع باش ينحي لي سيكاتريس. ما نستعملوش دائما، سواء نستعملو مور ما ندير لي ماسك ولا دي فوا فوالا بوكو بلوس كي ندير لي غوماج. مور ما ندير غوماج ندير هذايا في الليل بيان سور كي تتكالما لابو تاعي تو في الليل نحكم كيف كيف كيلكو غوت اي جو تابوت سور بوكو بلوس ماشي في كاع لي فيزاج مي بلوتو نانسيستي وين كاين لي زون بروبليماتيك كيما انا عندي هاد لو كوتي يخرجوا لي فيه لي بوتون وكي يروح لو بوتون يخلي لي سيكاتريس. قلت لكم لو لاكتيك اسيد هذايا يعاوني مع لي سيكاتريس. مي دائما كي ندير سو جور دو برودوي كي بيلينغ مقشر نيمبورط كال حاجه تقراوها هكايا فات اتونسيون برومييرمون قراو تري بيان واش كاين مكتوب سور لو برودوي ولا بواط تاعو مكتوبه لا بواط مكتوب اكزاكتومون كيفاش تستعملوه لواش يستعمل. كاين تاني لا فيتامين سي. La vitamine C, c'est déjà des sérums à la vitamine C, mais ما هضرت لكمش عليهم باسكو ماشي ان ريزولتا جو فريمون واو. كاين هذا البرودوي دو شي ذا اورديناري كيف سي لو فيتامين سي سسبنشن 30% in silicone. فوالا كيفاش نعرفكم l'essentiel c'est un produit fait c'est de la vitamine C tout simplement. بالك اذا عندكم لابو sensible parce que انا كي استعملته لا بروميير فوا واستعملته وحده درتو ديريكت سور لا بو حسيت هكا سور هكا لابو تاعي هكا حسيت لها هكا تقلق هكا دي بتي بيكوتمون كي سور هكا سور لابو تاعي وجي با ابريسيي هذيك لا سونساسيون. وثاني ينشف شويه لابو. تسمى واش درت وليت ندير شويه من لا فيتامين سي وندي شويه من لا كريم هيدراتونت نخلطهم كيف ونديرو سور لو فيزاج. و بيان سور كيف لو ميم موفمون اللي هضرت لكم عليه من قبيله جو تابوت و نانسيستي بوكو بلوس سور لي زون بروبليماتيك. لي جو تاعي هما اللي يخرجوا لي فيهم بوكو بلوس لي بوتون لي سيكاتريس. تما كيف جو تابوت هكا وهذا il est vraiment efficace. مي فات اتونسيون بالكم نستعملو غير في الليل. كون نهار نستعمل هاد لي تريتمون نستعمل حاجه فيهم. زعما اليوم خرج لي ان بوطون تما في الليل ما نقدرش ندير لا فيتامين سي ونزيد لها لو لاكتيك اسيد ونزيد لها لو ساليسيليك اسيد ونخلطها. نو نستعمل حاجه واحده، نستعمل غير لو لاكتيك اسيد ولا نستعمل غير لا فيتامين سي ولا وهي رايحه. اليوم نستعمل حاجه بالك غدوه نستعمل حاجه اخرى ولا نخلي بيناتهم نهار. زعما اليوم نستعمل حاجه غدوه ما ندير والو ندير لا روتين تاعي بازيك. لو غدوه ندير لا فيتامين سي ولا ندير حاجه اخرى. لو برودوي اللي نستعملو سور لي بوطون اللي هو لا ديفيرين. يس ليديز اند جنتلمان نستعمل لا ديفيرين نديرها سور لي بوطون. هايليك لا ديفيرين انا هادي نستعملها سور لي بوطون. بالكو فات اتونسيون لا ديفيرين سي ان ميديكامون كونتر لاكني. تسمى ما تروحوش ديروها في كاع لو فيزاج تاعكم. سي ان برودوي اللي تستعملوه سبوت تريت سور لو بوطون. ديرو غير كي يخرج لي بوطون نديرو فوق هذاك لو بوطون ونغسل يدي. ما نديروش كومي كريم هيدراتونت خرج لي بوطون هنا ولا هنا عندي 3 بوطون ندير سور لو بوطون هذاك سور لو بوطون هذاك. هذا مكان فات اتونسيون قراو بيان لا نوتيس اللي كاينه داخل وكان ندير لكم هكا ماشي نقول لكم روحوا ديروا هذه ولا روحوا ديروا هذه. سي جوست ما روتين اللي نستعملها انا واللي خرجت عليا ولي برودوي اللي كي مارش بور موا. فوالا قلت لكم لا ديفيرين هاديه تهبط لي بوطون و انا جي با رماركي بلي لابو تاعي تقشرت باسكو سافا la peau est bien hydratée, on utilise une crème hydratante et tout, mais بالكو faites attention, faites très attention. C'est des produits, puis à tout ce qui est la vitamine C, la différine, le lactic acide, l'acide lactique plutôt, تتلف لي des fois l'arabe, تتلف لي l'anglais ou français.
تما فات تري اتونسيون ونستعملو غير في الليل. فوالا. وكي نستعمل قلت لكم هادو لي تريتمون كاتيجوري تريتمون، سواء نستعمل لا فيتامين سي سواء نستعمل هادي. نهار ندير ديفيرين ما نديرش كاع الاخرين، نهار ندير لا فيتامين سي ما نديرش كاع الاخرين، نهار نستعمل لاسيد لاكتيك ما نديرش ديفيرين وما نديرش هادي وما نديرش هادي. تما لازم تعرفوا تري بيان كيفاش تادابتيو لي برودوي هادوك ولا تدخلوهم في لا روتين سوان تاعكم، باسكو فريمون ماشي حاجه سهله وكابابل يصير لكم بروبليم اي تو. و فوالا اشاك فوا نقول لكم فات اتونسيون، قراو تري بيان واش مكتوب سور لو برودوي، قراو تري بيان لا بواط تاع لو برودوي واش فيها اي تو، حوسوا فات دي ريشيرش سور جوجل اي تو باش تعرفوا. انا اشاك فوا نروح نشري ان برودوي جوجل نكتب اسم البرودوي ونبدا نقرا، نشوف لي ريفيو، نشوف الدنيا كاع نشوفها باش نشري ان برودوي، ما نشريش هكاك برك. لو ماسك تاع نروح نحوس عليه، نيمبورط كال حاجه نشريها نروح نحوس عليها قبل ما نشريها. فوالا هذا ما كان. جو بونس كو كملنا، درنا لا روتين تاع الصباح، لا روتين تاع الليل، و لي سوان كلش حيكون مقسم باغ كاتيجوري، ونحط لكم لي فيديو لي كليب باش تشوفوا لا روتين كيفاش نستعملها اي تو. ديرنيي بوين نهضر لكم عليه كيما قلت لكم، لي سيرفيات. ان فيت لي سيرفيات عندي بليزيور سيرفيات. لا سيرفيات اللي ندير ماكيي بها ماشي هي اللي نمسح بها وجهي، تما هادي ندير ماكيي بها، نديرها نغسلها ونحطها تنشف. كي نكمل نغسل وجهي تو بالجل نيتوايون اي تو، نحكم واحده اخرى ونشف بها وجهي. عندي زوج هكايا، وحده ماشي زوج، عندي بليزيور. هادية كل يوم نبدلها، نمسح بها صباح نشف هكا جو تابوت، ما نجبدش جو تابوت دائما لي موفمون هادو كامل تشوفني نديرهم هكا جو تابوت سور لو فيدجي. هذه كي درت هادو كاع وجهي لازم نغسلها، جو تابوت نحط هكا سور لابو تاعي. صباح نحطها تنشف، عشيه كي نجي نغسل وجهي تو نعاود نستعملها، جو تابوت وجهي نشفو ويشربوا بزاف الماء. تما غدروها هكا تشرب اكثر من لي سيرفيات هذوك الكبار. و فوالا موراها نغسلها نحطها تنشف. غدوه صباح نجبد واحده اخرى وندير بها. على بها قلت لكم لو باك هذاك اللي فيه 3 اللي فيه 5 ولا 6 يسون براتيك تستعملوهم كامل لا سمان. تنشف لكم وحده عاودوا استعملوها، تغسلوها في الليل وتعاودوا تستعملوها. هذه كوتي ايجيان. وداكم حابين تنقصوا لوتيليزاسيون تاع لي كوتون. واذا تاني عندكم لي بوتون سي تري امبورطون، اذا عندكم دو لاكني ديروا هاد الحاجه، تعوضوا لي سيرفيات تاعكم، ما تمسحوش بلا سيرفيات اللي تمسحوا بها شعركم ولا فوتر كور، ولا تو سامبلومون لي هذيك اللي معلقه في لا سال دو بان، باسكو يمسحوا بها يديهم، يمسحوا بها نيمبورط كي يجي يقدر يمسح بها، ولي باكتيري يمشوا ويجوكم لي بوتون. تما فات تري اتونسيون لهاد العفايس. سيو ديروا هكا كيما انا ندير، نقصوا لوتيزاسيون تاع لو كوتون ديجا سي بيان بور لونفيرونمون وثاني مليحه ليكم باش فوالا باش ما يجوكمش بزاف لي زامبيرفيكسيون. وشوفوا فوالا كنكون لكم من لا فيديو. شوي فريمون ديزولي جات طويله بزاف لا فيديو، مي هذه هي الفالي نهضر لكم على شاك برودوي وعلاش عجبني تو. بيان سور ندير لكم دي فيديو ريفيو اذا حبيتوا على كاش برودوي. قولوا لي اذا حابين على ذا اورديناري. جو بونس كو حندير لكم اون فيديو انا نسمع ندير لكم اون ريفيو سبيسيال على لا مارك ذا اورديناري، نهضر لكم على كاع لي برودوي استعملناهم. و فوالا تلقاو تاني لي ريفيو سور لي فيديو فافوري. في لي فافوري نهضر لكم على شاك برودوي وعلاش عجبنا اي تو. جيسبر كو لا روتين عجبتكم، جيسبر كو سمعتوا لي بيان واش كنت نحكي، باسكو voilà la routine soin pour moi elle est très importante. C'est un truc personnel تاني باسكو كل واحد ولا بو تاعو. جو ميم سي لو كان انا نقول لكم ان فيت انا هذا خرج عليا تو، كل واحد كيفاش، كل واحد لا كريم هيدراتونت كل واحد كيفاش. انا جاتني مليحه كي ما تخرجش عليهم. تما كل واحد كيفاش. شاك فوا نقول لكم ما تتبعوش ليترالمون لا روتين مي بوكو بلوس لي زيتاب. جيسبر تكونوا فهمتوني، جيسبر تكون عجبتكم لا روتين. اي فوالا نقول لكم باي باي ونتلاقاو في لا بروشين فيديو.